مساء الخير على حضراتكم جميعا. النهارده بحب اكلمكم في موضوع مباراة كرة القدم بين الاهلي والهلال السوداني. الف الف مبروك للنادي الاهلي وجمهور النادي الاهلي لتعديه عقبة صعبة جدا، هو اللي حط نفسه فيها. اي نعم، بس الحمد لله عداها. واحب اقول للناس اللي عماله منتظره تقرير الحكم ان هو يكتب في تقريره اللي حصل من الجمهور وادى الى ثوره وارهاب، وما تشغلش دماغك بالمواضيع دي. النادي الاهلي كبير، والنادي الاهلي نادي عايز ياخد بطوله، مش عايز يطلع من الدور قبل النهائي، مش عايز فيه شرف وصوله للنهائي، ومش عايز الكلام ده مش موجود في النادي الاهلي. النادي الاهلي لو ما خدش البطوله كانه خرج من دور المجموعات. فاللي عايز ياخد البطوله يقابل الترجي، يقابل مازيمبي، يقابل الزمالك، يقابل صن داونز، يقابل اي فرق، يقابل الاربعه مع بعض. عايز ياخد البطوله اكسبهم عشان تبقى انت الجدير بالفوز ببطوله دوري ابطال افريقيا. ولفت نظري بقى انتباه ايه الهلال السوداني وجمهور السودان اللي عمره ما كان كده. ايه العوامل اللي ادت ان هو يبقى بالشكل ده في ماتش الاهلي؟ واشمعنى ماتش الاهلي؟ ده كأن جالهم في المنام هاتف ان انتوا هتاخدوا بطولة ابطال الدوري دي، بس يكسبوا الاهلي. وعمرهم ما هياخدوا البطولة ولا هيوصلوا نهائي ولا قبل نهائي. ده فريق اصلا ما بيلعبش كورة، وجمهوره المفروض يكون عارف ان ده فريق ما يوصلش اصلا، ما يعديش دوري المجموعات. يبقى ايه اللي حصل ده؟ تخطيط لايه؟ ده كان ممكن يحصل كارثة. بسبب ايه؟ بسبب شحن شوية من الموتورين، من جماهير مصرية للأسف وجماهير سودانية للإطاحة بالنادي الأهلي. طب انتوا خايفين من النادي الأهلي ليه؟ هو انتوا الأهلي عقبة في زوركم خايف تقابله؟ خلاص، خايف تقابله ما تاخدش بطولة، ما تلعبش بطولة، ما تشتركش. طالما خايف تقابل فريق ما تشتركش. ده اللي انا اعرفه. الفريق اللي عايز ياخد بطولة يبقى حاسس ان هو ممكن يكسب كل الفرق، كل الفرق، لو حتى لو انت في مجموعتك برشلونة وريال مدريد في بعض. والنقطة التانية اللي عايز اتكلم فيها هي بهني الحكم رضوان جيد، الجيد جدا، الجيد ممتاز. صراحة حكم من أجرأ الشخصيات اللي تشوفها تحكم في تاريخ العالم كله، بالإرهاب ده وبالضغط ده والشجاعة دي. لا، لا، ده ياخد، ده يحكم كأس عالم مستريح. والله الراجل ده امبارح أبهرنا بالقرارات بتاعته وبشجاعته في وسط اعتراضات لعيبة السودان وجمهور السودان والإرهاب اللي حاصل في الاستاد، والجو اللي هو كله يوحي بإن فيه فوضى عارمة تجتاح الملاعب. لا، أنا بهنيه إنه حمى لعيبة الأهلي وحمى نفسه وحمى دولة السودان من كارثة، وحمى دولة السودان من كارثة. شكرا لحكم المباراة، شكرا لعيبة النادي الأهلي الرجالة. وانا بقول الرجاله لان في الجو ده ويحققوا النتيجه اللي هم عايزينها ويرجعوا يبقوا رجاله. والحمد لله على سلامه لعيبه النادي الاهلي، والف الف مبروك لجمهور النادي الاهلي والنادي الاهلي، وشكرا.